Sophia Bon, j'espère que vous allez bien. Moi ça va la baisse. Alhamdoulilah, ça fait 2 jours. ما هدرتش معاكم و 2 jours وانتم تبعتوا لي في les messages تسقسوا عليا تعيطوا لي. Ça m'a fait vraiment chaud au cœur. Et d'ailleurs, là, je vous rassure. Alhamdoulilah, ما صرالي والو, c'était juste un dégât matériel. Parce qu'au fait, l'auto كانت مستاسيونيا. كنت مقاريتها جوست حتى الدار و مي ça faisait pas longtemps ملي دخلنا. تسمى حنا لو جور اللي دخلنا من الجي لوهران. دونك جيت للدار قاريت دخلت كنت نحكي لماما كيفاش كانت الحاله اي توسا حتى جاو عيطوا لنا خرجنا لقيت الغاشي. لقيت طوموبيل واحد اخرى هكا حداها مهرسه. ما كنت فاهمه والو هذاك من شوكيت بس لقيت اللوطو دنات من بلاصتها هاك شغل قدمت اي شغل سما شوكي. وفينالمون هذاك السيد كان سكران جا ما بيش كيفاش واش صرالو. دخل في لوطوتي دخلت في الحيط وزادت قدمت لقدام ودخلت في اللوطو اللي قدامها تما. دوماج من الرول من القدام من كلش. الغادياتور طرطق سيغ بلاص. انا خلعت انا ما نعرفش بزاف هاد العفايس تما غير شفت الحاجه تزيل منها ما فهمتش جاب با كومبري. قلت راه صاري. اي ابارامون السيد كان رافد معاه اون ارم بلانش. كان رافد معاه جوغ دي تروك إيليغال ما كانوش عنده لي بابي اي اون بليس دو سا بدا يزكي وحب يتضارب ونقتلكم وجو سي با كوا. اي دوكو هذاك النهار بزاف لي سيناريو كانوا يدوروا لي في راسي. كنت نقول الحمد لله يا ربي ما صرات لناش في لوطوغوت. الحمد لله يا ربي ما كناش في اللوطو باسكو ديجا لقيت الاخر لقيته محلول داخل انفا ليطا تاعها سيتي نيمبورط كوا. قلت اوغوزمون ما كناش واقفين حداها باسكو كون وقفنا قدامها جو كنت دخلت فينا وكرازتنا مع لا فواتور دابري. Et tout ça قعد يدور في مخي. Et après j'avais des papiers mais vraiment très importants à faire où j'étais sous pression. مخي أبيكم ما بغاش يحبس من الحسابات وشقيت عليها هذيك اللوطو وشيتها جو بارقي. عافاكم كاع هاد الصوالح كيكونوا يدوروا لكم في مخكم وتكونوا عيانين وتكونوا فاتيغي وتكونوا مرض مخكم صافي يحبس. ايغور. Et c'était ce qui s'est passé au fait. On va dire que فوت كاع la journée في المحكمة البارح. Donc tout ça pour dire que ça peut arriver à n'importe qui, à n'importe quel moment et n'importe quelle situation. On a tendance à dire faites attention كي تكونوا تمشوا كي تكونوا تسوقوا كي تكونوا كنا حابسين وصرات تما ما نقدوش نعرفوا. مي الحمد لله مالغريتو الحمد لله اللي جات في حديده المخلوفه ما جاتش فينا ما جاتش في واحد فينا. الحمد لله على كل حال. فوالا ان توكا سيتي جوست باش نحكي لكم باش ما تكونوش هكا كاع تسقسوني واش صرا. دونك الحمد لله انا ما بيا والو خويا ما بيه والو دونك حتى واحد ما تضرر. Bref, j'ai envie de parler de quelque chose de positif.